سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه كنظن في هاد الايام غادي تنفع بزاف ديال الناس، وكنتمنى تنفع الناس اللي محتاجينها كاملين، لان وصفه صراحه الله زوينه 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 بزاف، وغتنفع وليداتنا وتنفع الدراري اللي كبيبرين، وكتنفع حتى بنادم اللي كبير، يعني صالحه لكل شيء. هاد الوصفه هي بعد اول حاجه كتصلح الناس اللي كيسعلوا فيهم الكحه، من الرواح، اللي نيفو كيسيل، يعني الزكام بصفه عامه، واللي فيه السعله خصوصا اللي كيسعل بزاف. هاد الوصفه راها رائعه رائعه بالنسبه لهاد الايام ديال البرد، راها وصفه زوينه بزاف. المهم بداو على بركه الله. مكونات الخزامه ها هي البنات. اللي ما كي اللي مشي عند العطار وقول له عطيني الخزامه، راه غادي يعطيها لك. الخزامه راه كيعرفها كلشي، الخزامه والزيت البلديه. الزيت البلديه يعني وصفه ساهله ومكونات بسيطه، ما فيهاش حتى شي حاجه كبيره، وراها ان شاء الله اللي غادي يجربها غادي تعجبو ويبقى يستعملها دائما. المهم بداو على بركه الله. الوصفه ديالنا غادي نديرو، غنجيبو شي مقيله ولا شي حاجه اللي غنسخنوا فيها ديك الزيت وديك الخزامه، وغادي نعملو شويه ديال الخزامه، معلقه ولا جوج، معلقه كبيره هكا او جوج معالق. بحال هكذا، وغنكبو عليها الزيت البلديه، نكبو عليها داك الزيت البلديه مزيان، يعني تغطى بالزيت البلديه. ومن بعد البنات غنشدوها وغنسخنوها. غنعملوها فوق العافيه مع ديك الزيت البلديه بحال هكذا، ونعملوها فوق العافيه. هانتي البنات، هاهي دابا عندنا فوق العافيه، ونخليوها فوق العافيه حتى كتبدا تغلى. ملي كتبدا تغلى كنطفيو عليها. هاي كتبقى تخفف ملي كتبقى هانتي شتي البنات، هاي بدات كتغلى. ملي كتبقى تغلى صافي كنطفيو عليها، ومن بعد كنشدو كنبقاو نعملو يدانا بحال هكا، ولا تصفيها بشي صفايه، يعني كتبقى تعملها يدك بحال هكا. والدهن الصدر والظهر مزيان، وتغطيلو اليد ديالك، ولا اللي مريض، اي واحد مريض بالسعله تغطيه، وان شاء الله يا ربي غادي يجيب ربي الشفاء مده 3 ايام. غتعملها يوميا، ودهنلو مزيان صدرو ودهنلو مزيان ظهرو. ان شاء الله يا ربي هاد الوصفه غادي تلقاو عليها. كنتمنى منكم تدعيو معايا، واللي عجبات القناه ديالي يشترك معايا ويدير لي جيم ويضغط على الجرس باش يبقاو يوصلوه الوصفات ديالي.